ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم لكم دروس سنة رابعة متوسط إن شاء الله بحول الله تعالى تاع الفصل الثالث. راح نبداو إن شاء الله بالدال واللي هي تنقسم في البرنامج تاع سنة رابعة إلى الدالة الخطية والدالة الألوفية. حنا راح نبداو نشوفو الدالة الخطية إن شاء الله، نشوفو العبارة الجبرية تاعها، تمثيل بياني، كيفية استخراج المعامل جبريا وهندسيا. نبداو بالدالة الخطية. الدالة الخطية كل عبارة تكتب على الشكل fx تساوي ax تسمى دالة خطية. هذه fx كنقولوا f x تساوي ax، عندنا a هذا نسموه المعامل أو الميل. الميل هذا في التمثيل البياني. معامل الدالة هو a. دونك نشوفو كيفاش نستخرجوه، لأنه كاين حالتين، إما يكون معطى. إذا كان معطى عندي أسئلة، إذا ما كانش معطى حنا لازم نجبدو النقطة والأ باش نقدروا نجاوبوا على الأسئلة اللي عندنا. واش معناتها اف دي اكس تساوي ا اكس؟ اف دي اكس هذه تساوي ا اكس. اف دي اكس في الدول بالنسبة للتمثيل البياني هي إيكغيك. اف دي اكس هي إيكغيك. كلي عندي إيكغيك يساوي ا اكس في الدالة في التمثيل البياني، ولكن في العبارة الجبرية نكتبو اف دي اكس تساوي ا اكس. صح. إذا كان دوك الأ هذايا معطى، مثال نقولو اف دي اكس تساوي 2 اكس. اف دي اكس تساوي 2 اكس. المعامل تاعي هنايا الأ تاعي هنايا يساوي 2، راهو معطى. الأسئلة يعني حنا نخدمو كوتي جبريا برك، الأسئلة اللي تقدر تطيح لي هنايا. أول سؤال هو إيجاد صور الأعداد. نعطو مثال 4 ناقص 3 1/2. إيجاد صور الأعداد. قبل ما نجاوبوا على السؤال هذايا لازم نعرفوا واش معناتها صورة. ما معنى صورة وما معنى سابقة، راح نشوفوها في السؤال الثاني. واش ندير؟ اف دي اكس تساوي 2 اكس. الصورة هي الاكس، هذه هي صورة، هي سابقة، استغفر الله. و اف دي اكس ككل هي صورة. باش تظهر طبيعة الصورة، مثلا ناخذ مرآة، كي نجي نوقف أنا في المرآة نشوف روحي، الصورة تاعي تبان أنا هو الإكس، نجي نوقف نشوف روحي. لو كان ما نوقفش ما نقدرش نشوف الصورة تاعي. هذه لوجيك. واش معناتها سابقة؟ لازم كاينة سابقة تكون باش نشوفو صورة. لو كان ما كانش سابقة ما كانش صورة. واش معناتها إيجاد صور الأعداد؟ كيقول لك أنا أحسب صورة عدد 4. باش نجاوب على السؤال هذايا أول شيء نحطو في بالي هذا 4 ما هو؟ هذا 4 وشنو 4؟ ما كاش، كاين إما صورة إما سابقة. أنا في السؤال طرحت ما إيجاد صور الأعداد، إذا هذا 4 هو سابقة. كي نقول سابقة معناتها إكس. خلاص أنا نعرف بلي الإكس هو السابق. إذا الربعة هذايا هو الإكس. المطلوب مني صورة الإكس هذيا، إذا نجي نكتب اف في 4 تساوي. عوضت هنا ب4، هاوليك الإكس نعوضوها ب4، 2 في 4 وتساوي 8.
إذا صورة العدد 4 بالدالة اف اللي هي الدالة اف تاعي على 2 اكس هي 8. بنفس الطريقة نجي لهنايا اف في ناقص 3 تساوي 2 في ناقص 3 تساوي ناقص 6. اف لواحد على 2 تساوي 2 في 1 على 2 وتساوي 1. إذا صور الأعداد ها هنا 8 ناقص 6 1 بالدالة اف. كل ما يتغير المعامل يتغير هذا. السؤال الثاني هو إيجاد سوابق الأعداد. السؤال الثاني ندير هذا إيجاد سوابق الأعداد. مثال 6 9 1 على 4. نفس الشيء كما في السؤال الأول نجي نشوف إيجاد سوابق الأعداد. السؤال يطرح على نفسي ما هو هذا العدد؟ هل هو سابقة أم صورة؟ إيجاد سوابق. إذا هذا 6 هو صورة. والصورة ما هي عندنا في الدالة؟ اف لي اكس ام اكس. أنا نشوف بلي اف لي اكس هي الصورة. معناها اف لي اكس تساوي 6. اف اكس هي الصورة. إذا اف اكس تساوي 6. هذه في السؤال الثاني. واف اكس عندي العبارة تاعها 2 اكس. نجي نعوضها تولي لي 2 اكس تساوي 6 اكس تساوي 6 على 2 وتساوي 3. إذا سابقة العدد 6 بالدالة اف. ملاحظة مهمة، سابقة 6 بالدالة اف اللي عندي في التمرين تاعي اللي هو 2 اكس هي 3. لو كان نعاود نروحو للسؤال الأول بما أن 6 صورة صافي 3 هي سابقة. أنا جاوبت على السؤال معناتها 3 هي سابقة. لو كان نروح نعاودو للسؤال الأول نعاود نفرض بلي 3 هي سابقة. 2 في 3 6. بنفس الطريقة 9 ولا 1 على 4 نديرو اف لي اكس تساوي 9. إذا 2 اكس تساوي 9 اكس يساوي 9 على 2 ويساوي 4 ونص. وبنفس الشيء نديرو تاع 1 على 4. هذه في حالة ما يقول لي أوجد صور وسوابق أعداد. سؤال يعني بنفس السياق كما هو في الأسئلة ما يقدر يقول لي ماشي احسب الصور واحسب السوابق. يقدر مباشرة يقول لي احسب اف لي 1 اف لي 0 اف لي ناقص 5 مباشرة يعطيني سؤال كيما هذا. احسب اف لي 1 احسب اف لي 0 احسب اف لي ناقص 5. السؤال هذا هو نفسه إيجاد صور العدد 1 0 ناقص 5. كما قادر نفس السؤال هذايا إيجاد سوابق الأعداد عنده صيغة ثانية واللي هي ما هو العدد الذي صورته مثلا نعرف ما هو العدد الذي صورته 4 ولا أوجد سوابق. هذه الأسئلة في زوج نفس الشيء نفس السؤال. كاين في بعض التمارين ملاحظة خفيفة يعطيني سؤال كيما هذا ويزيد لي سؤال تحته كيما هذا. تلميذ يجاوب على سؤال يقول لك امبوسيبل يعاودوه لنا يطيح سؤال كيما هذا أوجد سوابق ومن بعد يقول لك ما هو العدد الذي صورته. يعني سيرا وين يريحو ما يقدر. هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني في تمرين لما يكون
المعامل موجود. في الحالة الثانية يعطيني اف لإكس يساوي ا إكس، المعامل تاعي غير موجود. أول سؤال يطرحه لي هو إيجاد أ. كيفاش نقدروا نحسبوا أ؟ إلا عطاني سؤال تاع إيجاد قيمة أ واللي هو المعامل، لازم عليه يعطيني شرط، وهذا الشرط اللي هو نقطة من المستوى. كي نقولوا اف لي إكس مقبل سميناها إيكغيك، وعندي إكس اللي هو المتغير. إكس و إيكغيك هما إحداثيات نقطة مجهولة. إكس و اف لي إكس اللي هي إيكغيك وهما إحداثيات نقطة مجهولة في المستوى. لما يكون عندي المعامل نقدر نلقى النقاط اللي نحب، ولكن ما عنديش معامل. بالعكس لازم تكون عندي نقطة باش نلقى المعامل. إذا الشرط أنه لازم عليه يعطيني نقطة. كاين طريقتين نفس الشيء، إما يقول لي أن كمثال فقط، مثلا 1 2 أعطاني إحداثيات نقطة باش نجبد المعامل تاعي، أو بنفس الشيء يقول لي مثلا اف لواحد يساوي 2 إحداثيات نقطة مباشرة إكس وإيكغيك، أو يقول لي اف لواحد يساوي 2. الواحد هنا راهو إكس راهو سابقة، واثنين راهو صورة اللي هو اف لواحد. إلا عطاني الإحداثيات هذا إكس هذا إيكغيك، وحنا قلنا إيكغيك هي اف لإكس، وإلا عطاني بالصيغة هذه هذا هو الإكس وهذا هو الاف إكس، أو باين اف ل2 اف لواحد هو 2. إذا تجي هو اف لإكس يساوي 2 وإكس يساوي 1، إذا يساوي 2. في الحالة هذه مثلا خلينا نعطى كمثال يساوي 2، إذا اف لإكس تساوي 2 إكس. العبارة الجبرية كيقول لي إيجاد الأ، دائما موراها يقول لي أعطيني العبارة الجبرية، والعبارة الجبرية هذه كما راني كاتبها هنايا عليها نقطة. ما يكفيش أنه نلقى أ، لازم نكتب العبارة الجبرية تاعي. كي نكتب العبارة الجبرية نعاود ندير العملية العكسية باش نتأكد. أنا قال لي بلي اف لواحد يساوي 2، نعاود ندير العملية العكسية في مسودة. يعني شكون الواحد؟ إكس. نجي نعوضو هنايا 2 في 1 2 راني صحيح، معناتها أ يساوي 2، ولقيت العبارة الجبرية تاعي. منا نقدر نعاود نجاوب على الأسئلة تاع قبل، أو جيت الصورة أو جيت السابقة، يعني الأعداد كيما كان. متفاهمين؟ الحاجة الأولية وهي يعني مهمة، تمثيل البيان للدالة الألوفية، دالة خطية عدد. التمثيل البياني، التمثيل البياني لدالة خطية التمثيل البياني للدالة الخطية يعني نجي راح نرسمو لك ونعطيه لك كيفاش نعرف بلي هذه دالة خطية. تمثيل بياني للدالة الخطية يمر من المركز، يمر من المركز دائما وأبدا. عندي معلم نرسم المعلم تاعي، هذا اكس إيكغيك. عندي الوحدة تاعي
قلنا بلي التمثيل البياني كدالة خطية دائما وابدا يمر من المبدا، دائما. هذا هو المبدا الصفر، دائما راح يمر منه. معناتها اما يجي هكذا هكذا هكذا، ما عندوش، هذوما الحلول، دائما راح يمر من المبدا. دونك شكون يعطيني على هذا مثلا كي نرسم هكذا ونرسم هكذا؟ ما هو الفرق بين هذا الزوج؟ هو هو الميل تاعي، هذا هو اللي قدرنا كنا نهضروا عليه موضوع سميناه الميل. هنايا 2 اكس هو اللي يخليني نرسم يا هكذا يا هكذا. كيفاش نعرف؟ باش نرسمو مستقيم، وهذه يعني كاع كنتو قريتوها نورمالمون في السنة الأولى وبالك قبل. كيفاش نرسم مستقيم؟ لرسم مستقيم يجب على الأقل يكونوا عندي نقطتين. لرسم مستقيم على الأقل يجب نقطتين. النقطة الأولى راهي معروفة خلاص، قاعدة في الدرس، الدالة الخطية منحناها البياني يمر من المبدأ. هذه النقطة الأولى. دوكا تخصني نقطة باش نبدا نرسم. هنايا نجي ندير جدول صغير اكس اف لي اكس، وكي نقول اف لي اكس معناتها ايكال اكس اف لي اكس. النقطة الأولى هنا الاكس هذايا نخيروه هنا كيما نحب. مثلا انا نخير صفر، كي نخير الاكس بصفر معناتها قلت باللي الصفر هذاك راه سابقة، راني حاب نحسب الصورة تاع الصفر بالدالة تاعي، ولا اف لي اكس يساوي 2 اكس، معناتها اكس يساوي صفر، 2 في صفر يساوي صفر، وهذا صفر هو المبدأ. صافي عاودنا ولينا الهضره. دائما وابدا الداله الخطيه هذه النقطه ما تتبدلش، صفر. النقطه الثانيه نفس الشيء، ناخذ عدد كيما نحب، موجب سالب يختلف عن الصفر بالطبع، ولكن ناخذ عدد موجب، عدد سالب، عدد كسري، ما فيش مشكل. مثلا ناخذ هذا 2 اف لي 2 تساوي 2 في 2 4. نجي ندير هنا 4. معنى النقطة الأولى هي 0 والنقطة الثانية هي 2 4. النقطة الأولى راهي عينة، النقطة الثانية 2 في الإكس و4 في الإيكغيك. أنا نطلعها شوية. 2 في الإكس و4 في الإيكغيك. نجي نعين النقطة تاعي، ما نسميهاش معليش، النقطة تاعي ونرسم الدالة، وهنا نكتب اف لي اكس، نرسم الدالة تاعي بنفس الطريقة. يعني رسم هذا نقدروا ما يتغيرش بزاف. عندي عبارة جبرية، حبيت نرسم الدالة، ناخذ هذا الجدول نسموه، عنده اسم، نسموه جدول المساعد، هو اللي يساعدني باش رسمت الدالة هذه. قلنا النقطة الأولى في الدالة الخطية ما تتبدلش، دائما 0 دائما. النقطة الثانية ناخذ إكس كما نحب، موجب أو سالب كما نحب، ونروح نعوض هنايا في العبارة الجبرية تاعي إكس ما هو سابقة. إذا اف لي 2 تساوي 2 في 2 وتساوي 4. نجي هنا نعوض ب4. هذه النقطة الثانية 2 4 ونرسم الدالة. حاجة سهلة. ملاحظة فقط،
ملاحظة يعني مش ماشي مهمة ولكن لما يكون عندي اف لي اكس باش ما تصعبلكمش في الحساب. مثلا لو كان عندي اف لي اكس 1/3 اكس مثال، المعامل تاعي هو 1/3 وحبيت نرسم الدالة تاعي. نتوما تعرفوا باللي الوحدة هي سنتيمتر، 1 سنتيمتر 2 3 4. كي نجي نرسم أول حاجة لازم ندير جدول مساعد إكس اف لي إكس اللي هي إيكغيك. أول نقطة قلنا هي 0 0 معروفة ما نبداش. ثاني نقطة هذه اللي راح نجيبها أنا من عندي، ملاحظة هذه اللي حبيت نركز عليها في الكورسور. في المسطرة باش نجي نرسم انايا 0.33 ولا 0.42 ما كانش تدريجات في المسطرة. ماشي نقول إجباري عليا باسكو هذا الرسم ما راحش يجي 100%، ماشي إجباري. صح هنا الإكس نخير كيما نحب من تلقاء نفسي، ولكن كي يكون عندي كسر فقط، الملاحظة هذه في الكورسور، كي يكون عندي كسر على كل حال ماشي يكون عندك كسر 1/12 ولا 1/24، راح يكون عندك كورسور صغار كيما هنا 1/3 اكس. نقدر نعوض انا اكس تاعي مثلا ب2، نعوض انا ب2. هنا تولي لي 2/3 اللي هي 0.66. 0.66 وين نروح نلقاها هنايا؟ ما كاش. انا نعرف منها 1 سنتيمتر ومن بعد بالمليمتر ما كاش 0.66. صحيح واش درت هنايا؟ نعوض اكس ب2 صحيح، 2/3 صحيح، ولكن في الرسم النقطة تاعي ما راحش تكون دقيقة. أنا واش ندير؟ دائما كملاحظة هذه، دائما الإكس اللي نخيره هو المقام. دائما الإكس اللي نخيره هنايا قلت يعني ما راحش يكون عندكم مقام كبير، ما كانش تاع 1/12 ولا 1/20، يعني مقام صغير. دائما نخير المقام 3. لماذا؟ كي نخير المقام قاعدة نعرفوها، أي كسر نضربوه في المقام تاعو النتيجة واش تكون؟ تكون البسط. أي كسر نضربوه في المقام تاعو النتيجة هي البسط، معروفة سنقول. ما أنا دائما نضرب في المقام نلقى البسط 3 1 صافي 0 0 3 1 ونرسم. خير من نخير 2 و0.66 ما نلقاهاش في التدريجات. يعني هذه ملاحظة برك في الرسم. آخر نقطة عندي تمثيل بياني. عندي تمثيل بياني واحد ونص في زوج، واحد ناقص واحد ناقص واحد ناقص 2 ناقص 3. كمثال فقط تكون عندي دالة مرسومة يعطيني رسم تاع دالة مثلا هكا، يكون عندي رسم يكون عندي رسم. هذه الدالة تاعي اف لي اكس. يطلب مني ما عطاني والو، ما عطاني لا عبارة جبرية، ما عطاني الميل، ما عطاني والو. رسم لي مباشرة رسم تاع دالة، وهنايا نعرفوا بلي الدالة خطية. لماذا؟ لأنها تمر من المبدأ. نشوف خط يمر من المبدأ مباشرة دالة خطية. صافي هذه على بالي بلي دالة خطية.
ما عطاني والو، هنا عبارة جبرية، هنا لا والو، ويطلب مني نحسب صور وثوابت الأعداد. مثال يقول لي احسب صورة العدد واحد بالدالة اف اكس. احسب صورة العدد واحد، احسب، ولا احسب اف واحد مباشرة. احسب اف واحد ولا صورة اف ولا صورة واحد. الواحد هو سابقة، لماذا؟ هو الاكس، والاكس قلنا بلي هو سابقة، والسوابق وين راهم؟ هذا هو محور الاكس، يعني كذا محور الاكس هذا هو. عندي واحد، هاوليك الواحد، هذا هو الواحد. قال لي الصورة تاعو، الصورة هي اف اكس او ايكغيك. الايكغيك هاي هنا. كيفاش نلقى الصورة تاع واحد بالدالات هذه؟ ندير اسقاط على الدالة ونجي نقرا العدد اللي تقابلوه هنا في الايكغيك اللي هو واحد. معناتها اف واحد بالدالة تاعي هو واحد. نحب نحسب اف واحد ونصف، هاوليك واحد ونص، 1.5. نفس الشيء ندير اسقاط على الدالة ونجي نقرا العدد تاعي اللي هو 2. صافي اف ل 1.5 يساوي 2. وهكذا ما يقول لي اف ناقص 2 ندير اسقاط ونجي نقرا العدد تاعي دائما. هذا كسؤال اول. السؤال الثاني العكس، يقول لي ما هي سوابق الاعداد؟ ما هي سوابق الاعداد؟ مثلا العدد 2 يقول لي ما هي سابقة العدد 2؟ سابقة العدد 2 معناتها 2 هي صورة، هي اف اكس. معناتها في العبارة الجبرية عندي اف اكس تساوي 2. لو كانت عندي عبارة جبرية كنا شفناها من قبل، لو كانت عندي عبارة جبرية اف اكس تساوي ا اكس مثلا 5 اكس، ندير هذيك العبارة تساوي 2 ونخرج الأ، ندير عملية القسمة. ولكن ما عنديش عبارة اف اكس، اف اكس تساوي 2 بلا عبارة، نروح نستعين بالرسم البياني. اف اكس تساوي 2، اف اكس هي ايكغيك، إذا هذيك محور ليزيكغيك هاي 2. العملية العكسية، ندير اسقاط ونجي نقرا العدد اللي قبلها. كي جينا نحسبوا الصور كنا على المحور تاع ليزيكس نسقطوا على الدالة ونقرا، ولكن كيقول لي السوابق نروحوا ليزيكغيك ونديروا نفس الشيء اسقاط ونقراو الاكس. مثلا اف اكس يساوي 2 ندير اسقاط على الدالة تاعي ونقرا 1.5. معناتها اف اكس يساوي 2 اكس يساوي 1.5 مباشرة. استنتاج من الشكل في جميع الأحوال. مثلا أعطاني شكل وحبني نخرج العبارات جبرية، أعطاني شكل كما هذا حبني نخرج عبارة جبرية. احنا قلنا باللي قانون يعني في الدرس انه الأ تاع الدالة الخطية للأ يساوي اف لإكس على إكس. هو اف لإكس على إكس، قانون عام. الاف لإكس هي الإيكغيك بالنسبة للتمثيل البياني. حبيت نجبد القاطع الدالة هذه، نأخذ نقطة واحدة، نقدروا نستعملوا 6 10 كيما نحبوا، ولكن احنا ناخذ نقطة واحدة. ناخذ نقطة واحدة هذه اللي حبينا منها نديرو إيكغيك تاعها تقسيم الإكس تاعها. مثلا حبيت ناخذ النقطة هذه الأخرى
هذا نقطة نسموها ان الإحداثية تاعها هما 2 3. حبيت نخرج المعامل تاع الدالة واللي هو واش يساوي؟ قلنا y تقسيم x، x معناتها 3 على 3 مباشرة. معناتها من التمثيل البياني قدرت نخرج المعامل، معناتها من التمثيل البياني نقدر نخرج العبارة الجبرية. إذا لقيت وانا نعرف بلي اف دي اكس يساوي اكس، راني عندي صافي تولي لي اف دي اكس يساوي 3 على 2 اكس. عندي عبارة جبرية خرجتها من التمثيل البياني، وكنت من قبل حوست على الصورة والسوابع نحب نجي نتأكد بالعبارة الجبرية، يعني من هذه نقدر نديرها كيما نحب. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من واش درنا اليوم. على كل حال كان يعني الجزء الاول من الدرس تاع الدوام، مازال ان شاء الله نشوفوا دالة تآلفية، يعني هي نفس الشيء يزيد فيها عدد برك، نفس الاسئله، نفس الرسومات، نفس كلش. العباره الجبريه تاعها تتغير، نزيدوا عدد، ومن بعد ان شاء الله نديروا سلسله من التمارين اللي ان شاء الله باذن الله يفيدوكم، وان شاء الله لكم نتيجه باذن الله. وبارك الله فيكم. السلام عليكم.